كنت اضربه كثير بالملعب، بس انه كنت عن جد كنتوا بتخبطوا يعني ببعض. بعتبر حالي عمل شيء، بس يحط 25 30 نقطة. لانه لا يا بي في خبريات ما بينحكوا، بس ما بينحكوا. ما بينحكوا. ما بينحكوا. بينحكوا. بس لما وصلنا على الاشرفيه طلعت صوفيتي. مش كيف معقول. العالم؟ لا، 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 وحياة الله بحر ناس يعني. بتهزك. ليك الشويري مثلا هزك خلص، انه وعاه انه عندك مسؤوليه. صار يقول لي لبنان عم يحضر، انت شو عم تعمل؟ فكر حالك star، فكر حالك العالم بتحبك، انت ماشي، اذا بتخسر هون بدي انهيك، بدي هيك. ما نروح على بطولة العالم هلا بتحكي بتمرق على واحد بيضحكوا. انه شو عم تحكي انت؟ بس هو حلم. عملها، عملها. ونفذ وبظرف كثير قليل. ينزل لتحت ثلاثة، يرجع مثلك. يطلع. قال لي زوزو بعديني، قال لي شفته دمعت انه تذكرتك انه نحن وصغار. ناطرهم، ناطر ولادكم. إيه، ناطرهم. هو ناطرهم. بيطلع. إسماعيل. انا بكيت مرتين. انت بكيت مرتين، ايه. البعثة 75 رجعت 35. رطنا سهره ما حدا ضاع، يعني اللي ما حدا وعي سرب. ما حدا سرب. انا ملك الشاورما. خدتها للطابق بدي اروح لما وبوم. بولس وقع. شبعتوا؟ صار وقع. كنا نقتل بعضنا على الملعب، بس كان في محبة كبيرة، كنا نضل سوا، ما كان في تمثيل. عور علي بيقول لي محمود. فادي، بيقول لي جاسم حاعمل وساوي اليوم الماتش لإلك، قلت الله يستر والله العظيم. السمعة والترك، السمعة، السمعة، السمعة والترك، السمعة والترك، السمعة والترك، السمعة والترك. يلا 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 اشترك مع السمعة والترك. إيه، انا عندي بس سؤال، ما بدنا نحكي بلشنا؟ ابدا. ايه هلا لا. ما بدنا نحكي ابدا، يعني بدنا نحاول ما نحكي كثير هلا نتفلسف عن ال basket هلا اللي عم تصير، بدنا نرجع لا شوي لا، لورا. نتفلسف. لا، جايين تنقول ذكرياتكم مع بعض. ذكرياتكم انتم بالتسعينات، يعني انا اول خبرية بسمعها. في اشياء. ظبط القعدة، ظبط القعدة. لا عادي فيكم تقول. انت ما بتستحي ومشنتف كمان. هلا قبل ما اجيب الاولاد، ايه في ثلاث اولاد مش بيسمعوا. قبل ما تتجوز. لا لا، في هاي للاسف. رجعونا للتسعينات يا خيي. بنرجع للتسعينات، بس هيدي الفترة ما فينا هيدي. انا بقول لك شغله، اذا انا بدي احكي عن الي كنت، هو بالشخص يعني I used to love him as a person، وانا كنت دائما اخذه لإلي، وبعدني لهلا تاخده ما لوين؟ شفت، ما شفت اجمد منه لاعب. هلا مش بوجهه، انا ما بصيرة، انا بعدني وين بقولها انه بتاريخ ال basketball الي كان من اجمد الروس، يعني انه I used to love against him and I wished I played with him. انت بس بالمنتخب لعبتوا سوا إيه بس فترة. ما ايه بس لعبنا. لا انتبه، انا وجاسم يعني انا كنت يعني بالنسبة لإلي رياضي is جاسم، يعني لانه same size كمان physical وكان قاسي يعني جاسم. ابو حديد. ابو حديد. كنا ما في نضرب نحن. لا لا ما في يعني يعني هيدي ال school اللي اذا ممنوع تطلع تحط easy basket. ما في منها. يعني اذا بدك تاكل فاول بدك في طايره عين، في كسر ايد بقى. انا يعني على طول اتمرن وشوف جاسم انه عارف I'm gonna compete with him. كنا نقتل بعض، اشتغلنا بال hoops. اشتركتوا مع بعض؟ ايه ايه اكيد، hoops تبع انطلياس كنا سوا. فتحوه سوا؟ صح، ايه بال M 13. لا لا جاسم انا بقدر اقول لك اياها clearly بال basketball، بعالم ال basketball من اقرب الاشخاص لإلي، مع انه بيقطع يمكن ايام، قطع فترة يمكن 4-5 سنين، بس بشوفه كانه امبارح كنا يمكن من اقرب الناس لإلي. هيدي الصحوبيه، مش يمكن، اكيد اقرب شخص لإلي. كنت اضربه كثير بالملعب، بس انه كنت عن جد كنت بتخبطوا يعني بعتبر حالي عمل شيء، بس يحط 25 30 نقطة. لانه لعبه بسيطة. انت يابا يعني لعبه هي defense. انه 1 زائد 1 بيساوي 2، مش محتاجه بقى جعلصات والتك تك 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 وبيك بيك بيك. هو كان عنده دربلايه 2 بتلاقيه عند السلة، يا اما open shot يا اما assist. خلصت. او اعمل two dribble، اعمل assist، خلصت. ليك انت استاذ اسماعيل يا حبيبي. هذا هي ال basketball. ليك ال basketball قد ما تسهلها قد ما سهلة، وقد ما ليك NBA شو pick and roll، pick and pop، شو عنده؟ ولا شيء، ولا شيء. pick and roll. Decision بيتاخذ في ثانية اثنين. انا ما بنسى لما طقت ايده. ايه كوعي. كان عنده مركب حديده. قال له الحكيم عندك شي شهر، بعد جمعه مدري قد ايه، بتذكر شال الحديدة بايده. رجع لعب. يعني هيديك الايام كان في هيك سفاح. نحن لا كان في therapy ولا تدريب مضبوط. كنا نتمرن سوا يعني بالصيفيه، نضل مع بعض نلعب beach volleyball، نلعب basketball. لما يجي روني نضل مع بعض، انا وياه وروني، انا وجاسم وروني وياسر والشباب، بس انه كل الوقت كنا عايشين. كانت حلوة يعني عن جد كانت ال basketball. يعني قد ايه حكنا رياضي كنا نقتل بعضنا. ايه ما انا هيدا انا يخلص الماتش اقعد 4 ساعات لاقدر من الملعب. فيها تيجي دوري، بس زمان كنا نضل مع بعض. زمان حكمه رياضي كانت لا لا كثير قاسية اكثر من هلا بكثير. كان لها ظروفها، بس كان في وضع سياسي، كان في وضع طويل عريض بالبلد، وكانت الحكمة بتمثل يعني قصة كبيرة بالبلد، والرياضة كلها وبيمثل كمان نفس الشيء. ايه بس بوقتها كان لها وهجه، وهلا يعني بعده هذا الوهج انا برايي. بس هلا ما بتلاقي حدا مثلا اصحاب، يعني okay يمكن بتلاقيها ب some cases، بس رياضي حكمه ما بشوف انه في رفقه كثير لعيبة من الرياضي ولاعيبه من الحكمة كثير اصحاب مثل ما انتم حتى بالجيل السابق. لا انتبه، انا وإلي بدك غير exception. ايه ما بقول لك في كذا واحد كثير exception، بوز بشارة، غازي بستاني، إلي، بس في ناس ما كانوا، ما في chemistry يعني. هون ما صعب تعمل معه chemistry. منه انسان سهل، وخاصة اذا بدك تلعب معه، يعني بدك تلعب معه بدك تكون مثلي، بدك تعطيه الطابة، ما فيك تاخذ الطابة منه. هيك خليك اعمل له pick لا و roll. لا، انت ال role بتاعك كان كثير هين برضه سهل. انا ما بحب انا الطابة. بلعب هو defense، بيحب بجيب الطابة. rebound، بخلص تحت السلة. هيك هذا الحلو بجاسم، انتبه، إيه، مش عارف هقعد دوره. أفتي. انا بالضبط. بحب هيك العب. عارف دوره، كان defensive player يمرك على طول ال stars بالفريق الثانيين، كل ال rebound جيبهم هن. بعدين كان ال finishing تبعه كتير قوية تحت السلة، يعني كان يطلع بين كبار ياخذ foul in قوي، ابو حديد. وحياة الله. هو شكله عنده مشكل مع رقم 4 على طول، مش انت ما في chemistry بتركب مع رقم 4. انت لعبت معه بس بطوله. شو لعب معكم تيناتكم؟ عربية سوا. لعب معكم انا كنت تيناتكم. يعني انا اول سنة كنت ليا في مظبوط. لبنان معنا. ولاعبين ضد بعض جيمين، two games. لعبين انا وياك. ولعب انا 99 سنة بحالها من أهم استغفر سنة. الله انا العظيم لعبت يا انا رب. وياك بدورة أهم سنة. الحريري بصيدا، كنت انا العب مع الفدا صيدا. هيدي بس يعني كان بعد ال basket بلبنان ما كتير. 100% اول دورات الحريري كان بال 94 93 5، Exactly. ايه يعني كان 100%. لسه ال basket ما كتير اخذ رونقه اسم بلبنان. الله عليك سمعه. يا حبيبي انت. بدك تلعب مع عاصم باذن الله. ان شاء الله نطرهم، نطر اولادكم. إيه، ناطرهم. نطرهم. هو نطرهم. بيطلع. اسماعيل. نطرهم. انا ايه أنا هو اكيد متى بطلع عمر أول. خلص. قلت له لايلاي إيه. السنة الماضية بلعب الحين، قلت له ناطرك، قلت له ومرة اعطيته ال tips تبع الشوطه. فلما لعبت معاهم بطوله عربية وصرت قريب منه لمشنتف، وبلاقيه في الاوضة انه قاعد وكل الفريق متجمع حواليه هيك، انه هيدا الدور ما كتير بتلاقي الناس بتاخده، انه هو كان يمكن وقتها كان هو يعني احسن لعيب في لبنان، okay، وهو ال star والشهرة اللي اخدينها والحكمة وكل العالم قد ايه، انه تلاقي واحد هالقد قاعد مجمع اللعيب فيه يشوف حاله انه انا وكله بيخدم حواليا، بتفوت عنده على الاوضة ما بتلاقيها فاضية، مين ما كان عنده في الاوضة. فهنا هون بلشت اعرف عليه وقد ايه كان بالنسبة لي مهضوم. اهضم زلمة. يمكن كنت بستسمكه في الملعب لانه ما كنتش بعرفه. ايه زنخ okay بالملعب. بس لما فت على الحكمة من اول يوم ما فيش، ما خدتش يعني غير ساعة. لا عن جد انا كنت يعني من الاولاد اللي بيدهنوا وجههم نص اصفر نص ازرق، ووقف على المنصة وعلى الهيدا وشجع، ما كنت سبك. كنت دائما محترم. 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 بس احلى ماتشات استفز الرياضة. استفز منه. هي رياضي حكمه طول عمرها. ليك اليوم كان عندي، كنت شفته لتمام وعم نحكي، كنا عن جد لو ما في حكمه ورياضة ال basketball ما في وصلت basket. لهون أبداً. يعني شعبيتها ما هالقد كانت، يعني كبرت ووصلت للمحل على هالسيره، على هالسيره بدي افرجيك هيدي. ايه انطوان. هيدي هلا كنا عم نحكي عنه. ايه يعني انطوان يعني انا دائما بقول عنه شهر الحكمة كثير وشهرنا معه. مزبوط. ال basket نحن كبرنا وانا من ورا إيه. يعني بفترة من الفترات كنا نعتبر انه الرياضي انظلم نوعا ما، ولكن بعد ما تطلع بكل هيك المشهديه من برا. نحن انا يعني عملنا اسم نحن من وراء شخص اسمه، ونحن اضطرينا نلحقه لانطوان شوي. ف ايه هو اخذ اللعبة لغير محل. ايه. بس هل انا كنت عم بقول كان يحلم اكثر من لعيبة. هيدا اللذة. هي هذا dream bigger than ours، يعني انه ما نروح على بطوله العالم، هلا بتحكي بتمرق على واحد انه شو عم تحكي انت؟ بس هو حلم عملها عملها ونفذ وبظرف كثير قليل. صحيح. basketball نحن اول ما بلشنا نحن كنا بكعب الخيل مع العرب ولا شيء. قبل هيك 15 سنة صرنا من اهم الفرق العربية. 1990 جاسم شو صار فينا بسوريا؟ طلعنا حلب، تبهدلنا، ماشي كنا عم نتسلى سياحة. خسرنا مع كان كلم معنا كمان، تذكر اجا كلم لعبوا معنا، سمحوا له، اكلنا مع الكل، اخر شيء مع لعبنا الزمالك ربحناهم بس. ايه بس وهن وهن عرفوا لعبوا مع الاتحاد، اتحاد حلب، اتحاد حلب يمكن ربحوها حلب دي ولا كان عم يلعب ابو سعدة، ابو سعدة كان مع هيثم شريفي كمان. ايه ابو ايه، وكانوا جايبين والقصاص وانور، انور عمل احسن لاعب منتخب. إيه انور احلى بطوله لعبها. إيه. انت كنت بعدك صغير. لا كنت لسه ما جيتش هنا، ما كنتش. انا 93 بدات اظهر على غريب. كيف زبطت منك؟ انا 93 جيت لعبت ضد الرياضي game friendly بالملعب المنارة، كنا جايين منتخب شباب under 19 ورحنا كنا عندنا بطوله عربية في سوريا، جيت لعبت ضدكم 93. مزبوط. وكان ابو حسن هو الاداري تبع الفريق، وحصل هيك حكي بيني وبينه شوي انه بركي يلا بتيجي تلعب معنا وما اعرفش ايه، وراحت لغاية 99. وما زلت عم تلعب. ايه بس انا 99 بالنسبة لي كانت تجديد. العربية فريق تونسي مع هيك على الجزائر. على الجزائر، على الجزائر. لا واجى هون النجم انا جاي العب معه، اول game انصاب، رجع على اخر game انصاب اول game، رجع على ال final. انه يا عمي طب ما جايين نلعب مع مش انت مو يا الله شو حلوة هاي، اول بطوله عربية كانت 98، حلوة كثير. والجزائريه very tough، كانوا up علينا 13 points ورجعنا جبنا ال game، رجعنا عملنا comeback كبير، وقفوا الماتش كذا مرة. ايه الجمهور مش معقول. هيدي البطولة عن جد عملت لل basket شيء push مش طبيعي، كل لبنان صار يحكي بال basket. هيدا نهار سكر فيه كل لبنان، سكر اول لبنان 3-4 ساعات من غزيل للمدرسة. طب هيك بس لما وصلنا على الاشرفيه طلعت صوفيت، مش كيف العالم؟ لا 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 الله بحر ناس كان. مش معقول، مش معقول. كانت قصة عن جد. انت ما مش مارق عليك هيك انت اخبار؟ ما عشت 97، انت كنت على طول خسارات خسارات. لا weekend. الله يرحمه طارق نعماني، الله يرحمه، حملك على كتافه. يا بي في خبريات ما بينحكوا، بس ما بينحكوا، ما بينحكوا، ما بينحكوا، بينحكوا. احكي لي طبعا هاي هو لازم كله. هلا بدي اقول لك شغله، انه انا والي we were always very close. رحنا World University Game على بافالو والله بال 94. 94 وقتها اللي كنا رحنا 17 واحد، رجعنا 5، اخر ماتش كنا 5 عم نلعب، ما في 5. في وليد وزان بعده لهلا بامريكا من وقتها ما رجع بعد. البحث كانت وصلنا اخر ماتش 5 لعيبة، 5 لعيبة، وانا انفتح وجهي. انا بساراتوف، تتذكر؟ بساراتوف ماشي، قال لي الي ضد لاتفيا عم نلعب. ايه لاتفيا. انفتح وجهي وقال لي الي خلص انا بدي اجيب لك. نزلنا بلش خلص كرمال رحنا الماتش وكل معكم خلعوا؟ رحنا وقتها الحكمة دعمهم شوي يروحوا على ال World، يعني كل الفريق، بس انه الفريق في 12 بيلعبوا، بس رحنا بعثة 17. وليد وزان راح ما مسع، راح volleyball. طلع لعيب مسمينه 50 سنة مسمينه لعيب. وصلت هونيك اول game وقت الله يرحمه عبد الوطار نقل الفريق، لعب اكثر انا وياسر وكذا. شبيبة الحكمة زعلوا نصه شيء defected، يعني عمل لجوء سياسي. يا رب. لا لا هجرة كانت صفقة هجرة هيدي. البعثة 75 رجعت 35، يعني بغير الالعاب، يعني مش بس basketball. لا لا كله. ايه كل الالعاب. وهي World University، بعتقد World University بس من احلى البطولات كانت جامعات، بطولة جامعات. ايه بطولة العالم، بطولة العالم جامعات. ايه وكل شيء كنا يعني قاعدين بمجمع، زي ال Olympics، زي ال Olympics، زي ال Olympics. حتى كان معنا ايميل لحود، كان سباحة وقتها. إيه. رئيس ايميل لحود؟ لا ابنه. ابنه. انا قلت على قد انتوا قدام. لا انا قاعدين بس مش على قد قدام يعني. لا جاسم، خلصت لعب، اتجهت لل academies، اتجهت لل management، اتجهت لاشياء ثانية، منتخبات. ايه so هيدي انا هيدي كثير بتعني لي هيدي الصورة. بتتذكر نحن هيدي وقتها تأهلنا على كأس العالم. هيدي انا بكيت، كلنا بكينا، كلنا بكينا. انت بتبكي؟ انا بكيت مرتين. انت بكيت مرتين؟ ايه ايه مرتين. انا فاكر مرة منهم لما انت عملت لي شيء. لا لا انا مرة منهم وقفت البطولة ورجعنا خسرنا. لا هيدي مش هون، مش هيدي. انا هيدي بكيتها، لا بكيت فرحتين، وحده هيدي اسمها بماليزيا. ايه وقتها وحده ماليزيا وقتها لما اتجوزت الماليزيه. وهيدي مع بول كوف، انت بتعرف هيدي عشنا احلى احلى بطوله واصعبها وحياة الله. وفريق 2005. هيدي ولاد. انتبه انا بعتبر من اهم الانجازات صارت للمنتخب. وفعلا هي كانت فترة ذهبية كمان بال basketball هيدي المرحلة. ايه وثاني وحده كانت السنة الماضية او من سنتين مع يعني المنتخب اللي راح. صار منتخبات اكثر عم تاهل. قبل كان واحد من اسيا. بس المنتخب اللي Olympics واحد، بطوله العالم Olympics واحد كان، Olympics واحد كان واحد. صح. نحن كنا على نكزه عملنا Olympics، انت بتذكر ما كنت معكم. انت ما كنت معنا. انا ما كنت معكم وقتها. فادي الخطيب بدق لي وقتها ربحتوا انتم الايرانية بالتاهل، خلص وصلتوا تعور علي. لا تعور علي. بدق لي فادي بيقول لي جاسم حاعمل وساوي اليوم الماتش لإلك، قلت الله يستر. والله العظيم I knew it. انا كانوا بيعرفوني انا دائما وجهي يعني بالادارة هذا دائما دائما عتلان هم ودائما وجهي اسود. ضد مين وقت خسرنا؟ ايران. ايران على final. وهن راحوا على ال Olympics. هي this is the It was only that chance. game. ليش؟ بتذكر. China was كانوا this game. مأهلين إيه، لأنه بس كانت صدفيها. بكين. ببيجين. بيجين 2008 كانت. هيدي اصعب شغله صارت وقتها استقلت انا من المنتخب. فاول ما دق قال لك اول ما قال لي جاسم حاعمل، قلت له اخ. وقعنا، لقد وقعنا. مهضوم فادي بيتحمس. بس أكيد بال بيكون. 2005 فادي قد ما انا كان شوفني عتلان هم، اخر هدول السلات اللي ربحنا فيهم على قطر إيه، تبع free روني. throws. آخر روني. شيء، إيه. يطلع روني فيه يقول لي وفادي. روني انه خلص روح. ابوس ايدك لك. شو عملنا بقطر؟ كانوا عاطيني 2000 دولار وانا ما مش صارفين شيء، وعندنا ماتش الصين نحن اخر ال final، يعني وصلت تاهلنا. ما رحنا. راحوا الشباب طلعنا، بقدر ربحنا ال final، ربحنا على قطر، تاهلنا ثاني، يعني أنا ما بدنا نربح يومين وكذا. 2000 دولار يلا رطنا سهرة ما حدا ضاع، يعني اللي ما حدا وعي صرف. ما حدا صرف. والشباب انه مين بده يلعب بكره؟ انا بلعب انا، يلا ما صرنا نعطي فاتوا jerseys، صرنا نعطي عطوا jerseys تبعونا. لهونغ كونغ. الشباب ما كانوا يعني اسم الله كانوا مرتاحين ماديا. ما في عندنا طقم، وكان في غلط بالطقم، مرة قطر لعب احمر وبدنا نلعب بالاحمر، هن موزعين الاحمر تاركين الابيض، نزلنا نحن والصين. والصين لابسين أبيض. احمر او ابيض. شيء هيك. يومين انه يا خي شو؟ قلت له ما نحن لا انتم لا نحن حكينا مع هذا، قالوا لا روحوا جيبوا الطقومه. راحوا على هونغ كونغ صاروا يرجعوا بدنا نعمل فريق. ما في. ما في. ايه رحنا رجعنا نزلوا اخذناهم اللعيبة. بعدين قلنا لهم للشباب انه خي اللي ما بده يلعب، بعدين وعينا انه بدنا نلعب، يعني الصين مش من النوع انه خي ربحانك 20 وهذا بيضلوا اذا بيقدر يربحك 200 0 ما عنده مشكلة. مش حيأثر. بتذكر تسع يلا نقط. شباب بدنا نلعب. تسع نقط. شو نلعب؟ It was there was no stress. انه بنتوقف لتشوف إنه قديش بنلعب. اللعبة. Close game، بتذكر. There was no stress. نزلوا لعبوا عم يتسلوا، لعبنا تسعة. one of the best games ever. إيه، بول بتحكي خوري، انت. جو فوجل. The number one team، it was the amazing. كابيتانو، بس قل لي هاي شو بتعني لك هاي الصورة هيك يعني؟ قد ايه مهتم بيه انت؟ قد ايه مهتم؟ انا بشوفك. كتير. كابسو؟ Rebound. كابسو؟ إيه، كابسو. كابسو، ها؟ هلا هو هو عاشقها. مخفف شوي، مقصر في المدرسة. ايه كابسو، هو بحب ال basketball يعني. عاشقها. انا ليك اخر شيء قد ما اكبسه، اذا هو ما عنده رغبة ويعني هو بيحلم basketball، بحطه بالملعب يقعد مثلا بال weekend، بيجي لعندي بالملاعب يقعد من 10 لل10، ما مين ما فات مين، هيك كنا نحن وصغار، مين ما يقطع على الطريق. ده اللي بيعمل 1 لعيب. on 1، 2 on 2. ده اللي بيعمل اكيد لعيب. حاطط له، انا هدفي يروح على امريكا يدرس هونيك، يلعب هونيك تيصير منيح ويرجع، اذا ما قدر عمل شيء اكثر يلعب هون. اكيد اكيد full support. عم بتمرنه انت؟ انا personally لا بعد، بس انه بعطيه شوية tips. عمره 11 هلا، حاطط له حدا shooting، حدا physical، وبالاكاديمي عندي، بس انه soon رح افتح الطيور. نحن جاهزين يعني شو ما وتمارينه shooting، شو بتقعد بدك؟ تمارينه إيه. بتقعد تحضرها وهيك؟ ايه، إيه. عنده شوطة عليك، عنده احلى شيء فيه عنده self confidence، بيسمع لما يتمرن، يعني عم مرنه plyometrics، حواجز ونط، ولا مرة بيقول لي بدي اوقف او تعبت او هيدا بحب الرغبة اللي عنده. هاي ال mentality هيك. Basketball رح يجي، I know. أكيد. بس ما هو you have to هيدي ال mentality هيدي تبع ال fighter وبدي اوصل، إيه، مش كله عنده اياها. DNA، DNA بده ياخذهم منه. خلص، ما هيدي الفكرة. إيه. من وين بده يجيبها؟ حتى شوطه هديك النهار زوزو بعقليني. شوطه احلى منك. ايه بس بقصد ال free throw، ال free throw ثلاثة dribble بينزل لتحت ثلاثة مثلك. قال لي زوزو بعقليني، قال لي شفته دمعت، انه تذكرتك انه نحن وصغار. ايه والله. كنت تحت، قال لي دمعت لما شفته. لا، في مرة كنا بنلعب السنة اللي بعد ما ربحنا بطوله عربية مع الحكمة، ربحتها انا، جينا مع الاتحاد الاسكندري، فالعالم انه العالم عماله تتكلم واسماعيل هو ساعد الحكمة، واسماعيل يا جماعة teamwork يا جماعة، بص ايديكم ما توقعنوش في الغلط. وصار يطلع حكي عليا انه انا قلت انه انا ربحت الحكمة بطوله عربية، وانا مش عامل interview، انا خلصت ال game. ايه. خلصت ال game تاني يوم كنت في مصر، ما حكيت ولا interview بلبنان. جينا على البطولة العربية، جينا semi final بنلعب الحكمة اتحاد اسكندري، okay. كانوا ربحونا بالدور الاول. بعرفها. ايه. انتوا طلعتوا اولين، احنا تاني، كنا بذات المجموعة. قابلناهم semi final. ايه. Okay. المهم اخر ال game اجى انا عندي free throw، عملت steal ورايح، كان الفرق كنا equal، okay، رايح صفروا لي فاول. بولس. سفروا على فادي بنص ايه الملعب. على فادي، على هي الطابة كانت معنا، انت قشطتوا على اخذتوا فادي. قشطتوا اياها، سفروا الفاول على بولس 100% بنص الملعب. 100%. فالمهم انا مش عارف شو بدي اعمل، رحت سجدت انه الحمد لله، سجدت سجدة شكر يعني انه يا رب افوت الاثنين تنوصل final. حطيت واحدة in واحدة out، نزل ريم شنتف اخذ الطابة بوف سفروا عليه فاول، اخذ الشوطين راح صلي. انا عمال اسجد وهو عمال يصلي. شو حلو. حط الشوطين يا خرابي. يعني وفوتنا قلبت بالحيط. مسيحي. وفوتنا بالحيط، هو يسلم وانا اسجد لانه شو هالمنظر والله العظيم هجمتين شو ورا بعض. حلو، شو انا حلو. سجدت انه تبس انه هيك الحمد لله يا رب افوتهم. إيه. هو راح خبطنا الصليب، طلع صليبه اقوى من سمعة ربح. سمعة، انت ما ضروري تقول انه انا ربحت، ما انت ربحانهم كلهم سمعة. من الخمسينات لل من كم بطولة سوسو صاروا؟ فوق ال 50، ما مش عم اسم الله. بطولة عربية يمكن اكيد 10. فوق ال 50. اسم الله. اكيد. بطولة عربية لحالها 10 بطولات. wow. الحمد لله. 15 بطولة لبنان. هيدي هذا ال record ما رح ينكسر بعد كل ل 1000 سنة لقدام. الحمد لله. نسي حدا يبقى الحمد 10 لله. بطولات عربية، هي لحالها غير الباقيين يعني، ما بلا ما نغمي مثل ما بس بيقولوا. عربية 10 مرات الحمد لله. بس انا قصدي قد ايه الواحد بهيدا العمر، يعني انتوا ربنا يديكم الصحة ان بعدكم محافظين على حالكم. شو ما انا عامل يعني work، سيبك هو من عامل عمر. work. طلع. انت يمين ولا سيبك شمال؟ من عمر. طلع. شمال بس. هيدا مين؟ نطلع. انا بلع عوينات ما بقتش إيه، أعرف. جاسم وحش. يعني انا عادي شفته معنا. live يا زلمة، انا شفته live عم بيعمل انا عملت كذا مرة انا وياه، بينزل على طريق المطار. بس مخيف. ايه وحش. لا، لا. كنا نعمل مع روني كمان سوا. إيه، روني كمان. مع روني سيالي؟ وحش. ايه سيالي. روني كان وحش. هو يعني هو بل يعني سلالوم. هو دلني على إيه، على اليونان قلت مطرح لي. ما بنعمل، و this is my passion. انا عملت ال hip، هو عمل ال hip لانه بطل قادر يمشي، انا عملت ال hip لا اقدر اعمل تكفي. ski. بس I عم فيك couldn't تعمل ski. ski؟ ايه ما بيأثر. لا طب ما بتخاف اذا شي مرة هيك وقعت؟ لا، لانه أنا وقعتها خلعت كتفي قاسي. هذيك السنة. لو بقصد ال hip. لا، ال hip على الوقعة ما وقعتي مقبولة بالهذا. بعتقد ال basketball واشياء بيأذوا اكثر. شو بك؟ ما انا فك رجعت عملتها. ايه. فك تاني؟ كان لي اول شهر. ما عملها كان صار له شهر نزل يلعب. ما صاروا هو يتحدوني بال M 13. شوفك فرق. قصرت برمت اجري كلها ضهرت لبرا. غبت عن الوعي من الوجع وقتها. ايه. بعدين اجى. وانا فك كتفي كمان من سنة، عم بعمل ski قلبت قلبي. مأذية. طلع كتفي من محله كمان، غبت عن الوعي. طب قد ايه بقى الواحد يقدر ادينا خبره بقى، قد ايه الواحد يقفز يقدر يحافظ على حاله بلا بس you need to do sport، يعني انت بعدك بال passion is good. ليك اسم الله عليك، جسمك بقى انه اذا ما عملنا شيء، هو عم بيلعب تنس كل يوم. يعني انت ما بعرف شو عم شو عم تاكل هلا. تحكوا؟ عم تاكل همبرجر. بيلعب لازم بالمطبخ. عم تلعب بالمطبخ، انت مدري شو عم تلعب. انا ملك الشاورما. بعدين انت ايه عندك كان استعداد من انت وصغير. بحب خيي اتركوني خلص، انا مالي بال basket يا خيي. بس هاي هلا قد ما قديمة ما يعني مغبشه. ايه هيدي بتذكرها كثير منيح، بدوري دبي ضد الفريق الاحد السعودي. فيك ترجع تعمل هيك. تذكروا هيدا الرفيع اللي عنده ما عنده إيه، بيشوف بعين وحده. 100% هيدا الطويل. وحش كان. قادر ترجع تعيدها هيدي؟ ايش هلا؟ هيدي من بعيد ناطت، انا طالع عليه بتذكرها. من بعيد هيك، ما خيي طويل، اذا بنطلع من بعيد بيجي طابشك اياها. واساسا انا كنت سابقه ولحقني هو، بس كنت already طلعت يعني، عرفت؟ بلشت بال steps تبعولي. لا لا. انا وقفت totally basket، انا هلا basket. ما انا بتعرف شو المشكلة؟ اذا هديك اليوم لعبنا انا وبولس بشارة، تحية عندي كبيرة. عن جد عندي هلا فيديو اذا بتشوفوه بتقعدوا بالارض. بولس. شفت شوطه ما ضربت، انت عم بركض انا وبولس واقف، بولس جامد هيك مثل شفتها زمان. انت اخذتها للطابه، بدي اروح لما وبوب. بولس وقع. شبقته؟ صار وقع. وقع على ظهره. وقعت انا فوقه. وين شفناها هيدي؟ شفتها أنا. هلا من شي 6 اشهر عبطني عبط، قال لي تعبان، تعال خليك خليك. قد ايه مهضوم هالزلمه وسلب كثير. بولس بجنن. مش معقول. بجنن بولس، مش بجنن. معقول. ولعيب، انتبه، بولس لعيب. شوطته هيدي روح رجال جاي كمان رجال. تقطع رجله لورا. رجال، هاي كلمة مزبوطة بحياة الله. أنا مجرم مجرم. down يعني أنا في ماتشات بولس معنا بيشيلنا. ياخد قرارات، ياخد شوطات ما بتتاخد. مع اليابان كنا down by 19، خسرانين اول ماتش مع الاردنية. بطولة آسيا. اول ايه هاي بلبنان، نسكافيه sponsored، قايمة الايام الدنيا، عرفت لبنان كله يلا حكي. خلص لعب. ايه 53 54 فات الشويري كسر صحون الاوتيل قاعدين فيه، سبنا، عيط لي لإلي، ما خلى كلمة فيي انه انتم مش رجال. خيي يعني بتقهرك. مش بتقهر، يعني ليك شويري مثلا هزك خلص انه انه عندك مسؤولية. صار يقول لي لبنان عم يحضر، انت شو عم تعمل؟ فكر حالك star، فكر حالك العالم بتحبك، انت ماشي، اذا بتخسر هون بدي انهيك، بدي هيك. بقى فتنا على الماتش هيدا على ال half time ده، ايه قبل ال half time down by 19، بولس قبل بثلاث دقائق من ال half time طجن 4 3 point. Wow. تصور فتنا 7، تصور فايت down by 19، فتت down by 7، فتنا ثاني quarter، ثالث quarter، ايه خلص ليك تفوت down 19، يعني في يكسرك ويعمل فرق وينهي الماتش باول ثالث quarter. لا لا بولس بقى يعني رجال اخذ يعني هيدا الماتش. لا مش بس شوطه، انه مش about it's about decision. وسيرجي كان عنده شوطه، سيرجي كمان، سيرجي شويت. لا لا شوطه سيرجي شوطه من فوق، بس سيرجي انا مش شايف شوطه من فوق سريع، مش معقول لعبوا سوا. ال release تبع الطابة سريع. انا فتحت تمي من ورا سيرجي قد ما كنت اعمل له pick ات. ايه مزبوط. وقتها هذا شو كان اسمه على تعيد بياخذوا لسيرجي بالتضامن، شو كان اسمه؟ ابراهيم ابراهيم لا الثاني ال athletic، إيه. بوب تات ولا اسمه؟ لا لا مش ابراهيم تات، لا كاميروني. إيه بال 97 لما بنربح البطولة، انا عندي الصور كلها كلني دم، طلعوا اسناني من هون، انه خلص بقى pick ات بوف. بتذكر خسرنا demi finale نحن هيدي مع التضامن، كنا 2-1، اجوا طرقونا 2، كنا نلعب. ما كنتش حكمه انت بعد؟ بلا 97 لعبوا معنا، ما بنسى بالزوم، كنا 2-1، هن كانوا يلعبوا بمش فؤاد شهاب، الي نصر، ايه روجيه اللي بلش فينا، بلش فينا ثلاثات خزقنا، ما بنساها. طرقونا 2 games in a row، كبونا برا، وهون طار الفريق كله وقتها، وقتها قبع الكل وجاب. 98 عملوا هذا خلصت ال final اللي نحن طلعنا منه، صاروا هيك، صاروا هيك بعدين خلص بطلت توقف. ايه وسكرت الباكوره. ايه هون هيدي هاي spell اللي عملناها. صرنا نجيب اسماعيل احمد وجودا وجمال روبنسون والشيخ عزمي وكله ما يربح ولا شيء، كله ما يكسب. طب بما انه انتم هلا بال management انتم الاثنين، هيدي الطريقة اللي كنا عم يحكي بيها هلا الرئيس شويري معكم تزبط؟ You have to choose when and how. ليك والتركيبه، والتركيبه الاساس ال base، ايه ال base مع مين؟ في عندك اشخاص في يعني الي وجيلنا بيحمل، انت اذا واحد رجال عم يحكيك ليوعيك وهزك واذاك بتوعى، اذا منك رجال you crack، بتطق، you crack. وهيدا هيدا الكلام المضبوط. هيدي شغلته لسمعة على الملعب على فكرة. ايه بس ما that's why you need men. If you don't have men أنا around you. كيف بيحكي مع اللعيبة، يعني بيحكي معهم they respect him. خي اسماعيل بيوعيهم. ايه they respect him، بيعرف يقف، بيعرف مزعج، بس انه ايه منيح يا ما يجي مزعج. ايه بس انت لحق لك. انا بعدني يعني انه اجى على الرياضي، ايه صغير على القصة، صغير كان بعده صغير يعني. بس انه في سؤال للثلاثه بدي اسالكم اياه، شو وضعكم بال social media خيي؟ ولا واحد involved مزبوط بال social media، ليه بتهربوا؟ شو في؟ ما شو بدك تحكي؟ يعني انت as CEO of Hoops Club و academies و و فيك بدك، بس ما بدك جلاده جلد. لا بقى مش جلد، عندي حدا اذا بدك بيستلم لك اياها على ال page. ايه بس لا actually we can if you contribute for something that makes sense. فينا اسماعيل اكيد بيقدر يعطي، بس بدك تعرف كيف وشو بيلبق انت تعطي. اللي كمان كلنا فينا نعطي اشياء، بس انه لشو؟ لنروج، لحتى ناخذ نزقف exposure. بعدين نحن exposure شعره بقى ابيض الزلمة، شايف عم تحكي مع الاشخاص الغلط. بس انت بادمنتون هلا فايت. It's true. انا حتى بالبادمنتون انه I was question انه ليش ما عندك activate انه اكثر to be involved. It's not us. انا ماني من بحب كل ما اتحرك صور، بتشوفهم يعني too much، يعني اذا قلب هيك بيصور، اذا قرب سيلفي وكل لا وكل ما يقطع شارعين بيصور. بدك تعطي content له معنى وفينا، بس بدك واحد يطلعه منك. سلاش وديع الحج عنده اشياء بتجنن. مين؟ سلاش. ايه وديع شاطر، وديع بيعمل اشياء digital كثير حلوة. ما تعرفوا وديع، مش شايف له مرة هيك صور بيعملها هيك لعيبة باشكال غريبة digital. لا وديع الشيخ ما له علاقة، ليك لازم نجيبه لوديع الشيخ. وديع الحاج، وديع الحاج. انا ما انا بتقلي الاجانب اللي عندك ما بتذكر اساميهم. ما بيقطع قدامك، ما عندك انستغرام وهدول؟ ما بلا بلا. ما بيقطع قدامك هيك، بتلاقي مثلا صوره لهيك معمول له هيك شكل غريب. بلا هيدا ال tiger ومدري إيه، حلوين. هيدا هيدا هو. شاطر. هيدا هيدا هو. designer ولا إيه. بيعمل content. كل شيء. He's very good. خلص، ما هيدا يعني انا عم جرب يعني بال hoops عم جرب قد ما في. انت ما بعرف 13 كمان عندك حدا بيعمل لا لا، انا لا، هلا بركي. إيه، اكيد. No, you should يعني. لانه هلا this is the way of the world يعني. ايه بس انا قصدي قد إيه Social media. في عالم بدها تعرف انه بعده الي موجود وعنده بال basket. Okay، في القديم عالم، بس في ناس يمكن انه ال M 13 مثلا، بال M 13 صح؟ إيه، انه يمكن بعدك انت منك موجود فيه، لانه كثير طلعت بعده rumors بيعرفوه hoops. بيقول انه في عالم، لا، انه الي مشنتف ترك، باع M 13 وطلع. لا لا، هلا جايين على مرحله، هلا عم بعمل مشروع جديد بيفتح بعد شهرين، ثلاث ملاعب. Nice. انطلياس. مبروك. وهون رح يكون في غير approach على أكيد، يعني رح أكيد. اجيب coach من برا، رح احسن ال academies، عرفت، لحتى really نشتغل. Basketball yeah هلا حتى انت بال hoops جاسم، بطل جاسم موجود بال hoops، هو ال hoops بقى لحاله، يعني في عالم ما أنا بتعرف. انتبه، انا ما بحياتي حبيت اني to promote hoops through us، through me. انا I promoted hoops. هلا الي استعمل M 13 okay، الي كان يعني اسم كبير، انه ما كان انا بهمني. بس حتى بدي أعمل انت لا مؤسسة. للرياضي لا كان اسم جاسم كبير اكيد كمان. اكيد. لا. مثلنا كلنا، احنا مثل بعض كلنا. بس نحن أنت هيدا الجيل. ما انا مع يعني هيدا انا الجيل اكثر عندهم. مع المؤسسة اكثر. ايه بس انت اسست اول ما خلصت basket على طول، فكان بعده اسمك متداول ونجحت ان انت والي توصل. ساعدني، الي ووليد وغازي. في الاول اشتغلتوا في لا، الاول عملوا خالص. وقتها طلبت منهم يعملوا لي campaign، عملنا إيه، campaign. وكنا نضل تحت يعني، ما انه ستاركو. تعوا شباب، انه ما إيه. ببلاش يعني، ما اخذوا شيء. هلا بطلت هيدي الروح موجودة على فكرة. لا، نحن وقت ما فتح بستاركو، ايه دق، كنا نضل ننزل من جوني لتحت، انا اكون معه ضلك واقعد معه. معه ونلعب اول concept بالملاعب. انعمل. وصورنا دعاية man، كنا اخوه صدقني صدقني، يعني كنا نقتل بعضنا على الملعب بس كان في محبة كبيرة، كنا نضل سوا، يعني ما كان في تمثيل. حلو هال respect. هلا بيمثلوا، لا يعني في لعيبة كثير بيمثلوا انه بحبوا بعضهم، بس نحن really كنا قراب. الله يديم هالمحبه بيناتكم. عن جد. سبحان الله، هي بالحياة في اشخاص تركب ال chemistry انت وياه، في اشخاص لا. So عرفت يعني. طبيعي. وبيقطع. هلا مثلا عم نرجع نتلاقى الشباب، بحب انا بحب هيك. عملنا group من عملنا group مع بعض كلنا، انا وجاسم وياسر وكلنا، كل هالجيل هيدا، وبولس وتوني بارود، نضل نتلاقى من فترة لفترة، انه حلو خيي قضينا عمر مع بعض، انه ذكريات. كل شهر شهرين نقعد نتذكر، يعني قد نقعد إيه قعدات مسخرة ساعتين بتقلب. نتذكر قصص مسخرة كتير. بتقلب القعدة تبعنا. هي لازم مسخرة. يعني احنا لازم نصور وانتوا قاعدين هالقعده اللي هي الاشياء اللي ما بتنحكى. بعدين من غير- بقى توني بارود وإليه يعني يقعدوا مع بعض ماشي من غيرنا، نحن بس نقعد نتفرج. لازم، ايه، لازم نحط لكم احنا هيك شي مايك او شيء هيك خفي بالذات. هيدي الحلقة لازم تصور. ايه هيدي والله. هيدي لازم تجيب لك اياهم للشباب تقعدهم هون. لازم. لا انا بقول لك مش بوجهه، في قليل من صار لي انا بعتقد يعني كلاعب وضليتني بال industry، الي من الاشخاص القليل اللي اخذتهم كصديق بحياتك، ما قليل. انتبه، هو منه شخص هين يعني، مهضوم كتير، بس ما كتير حدا بفوت على system وبيفهمه وبيكون قريب له. انا لا، دائما اعتبرته خي وصديق لإلي. الله يخليك. بحب قعدته. وانا زيت شيء عن جد، جاسم له محل بقلبي كبير، اصحاب، لانه يعني صاحبه اخوه نحن. عم بقول لك بيقطع وقت كثير ما بنشوف بعض، بس سبحان الله لما اشوفه بحس كانه امبارح امبارح انا وياه. عمر كان بضحكني. هو صغير كان يجيب الطابة، يلا عمر جيب الطابة، هات يلا هات الطابة، يلا ارجع لهونيك لما وحياة الله اقعد بالساعات لم له free throws وهو عاطل جدا عن ما بيحط ولا واحدة. ولا وحده. مزبوط. كنت صلي بشي مرة بقول بركي لك شيكو عم نسرين دندن كانت تيجي تشوت تحط اكثر مني، تضرب. Guys، عن جد لا يمل، يعني شو يعني انا كثير مبسوط انه كنتوا معنا مع السمعة والترك. ما بدنا نطول على رئيس البلدية. مرشح حالك؟ خلصت، اعوذ بالله. مش هترشح حالك؟ لا خلص. خلص؟ أنا بدك تتفرغ. ما حبيت الشأن العام، ما ارتحت، يعني بده كتير وقت وبده كتير اهتمام، وانا كتير عندي مشي. ايه بده جلد ومتابعة، خصوصا ليك بفضل يجي حدا من اهل ضيعتي عنده وقت يقدر يخدم أكتر. العالم. وانت يكون هونيك يعني موجود وموجود أكتر. هون، انا بطلع من هون يعني. صحيح، صحيح. عملت خدمت عسكريتي. خلص كفاية. Thank you so much على هالحلقة. Thank you جبنا لكم guys. هيك Thank غلط you صغير لكم. Guys. انت ورا ورا. بعطيك اياها بس، لا لا بعطيك اياها، حسيتها كرمال كتفك. كان so 1، طب حط 13، كنا نختلف انا والي على 13. انت 1 1. كيف كنتوا بتحلوها موضوع الرقم كنا صحيح. حليناها بالطريقة اللي انا اعتبرتها كانت ذكية. قبل الحرب كنا نعمل منتخبات او تجمعات. Okay. ما كان في منتخب لبنان، يعني هون ما بعرف. قال لي ليك كل شيء تجمعات منتخب بيروت كذا جامعه هذا تلعب انت 13، منتخب لبنان انا 13. قلت له okay. انا يعني ما كان في وارد منتخب لبنان، هو اخذنا هالقرار وركب صاروا كلهم بطل في جماعات، بقى في منتخبات. وجابني رقم السيارة هو 13 13 كمان كمان هو يعني هداك اياها هداك اياها. قلت له جاسم بدنا، بدي جبت سيارة جديدة بدي، قال لي شو؟ قلت له 13. لا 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 ما هيك صارت. الياس المر وقتها طالبها منه، انا ايه انا طلبتها. وجه له هون تحية. إيه كمان. ايه مزبوط مزبوط. كان كنت سائق وزير داخلية. وزير داخلية كنت سائق، قال لي انت صاحبه للمشنتف؟ قلت له ايه. قال لي طالب رقم، طالب رقم مني. قلت له شو هو؟ قال لي هذا رقم. قال لي خذ خذ اعطيه انت. قلت له ليه؟ شو ارقام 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 سياراته كلها 13 على فكرة. نفس الشيء. ايه 13. بس هو حط لك صفر يمكن تاي حط لك صفر زيادة. نقطة هيدي، نقطة هيدي. تفضلوا تفضلوا. thank you guys. حبيبي. ليه تعال حدي هنا، هيدي لك. thank you سوسو. thank you thank you الكابيلي عن جد. thank you. كابيلي. يلا.